ها حمودي حبيبي، جاهز ان شاء الله؟ اي بابا، جاهز. جيد، تسجيل، cue. اريد افرح واهوس عرسية وخلي الناس كلها تكفية. اريد افرح واهوس عرسية وخلي الناس كلها تكفية. اريد الشارع اليوم انا قطعه، اريد الشارع اليوم انا قطعه. بعرس ابني جبت حتى المغاوير، اريد افرح واهوس عرسية. اريد اليوم اسوي الفرح هوسه، واريد اليوم ازف من العروسه. اريد اليوم اسوي الفرح هوسه، واريد اليوم ازف من العروسه. واقول له مبارك ابن بقص ابوسه، واقول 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 له مبارك ابن بقص ابوسه، واقول له مبارك وليد وعلى الخير. اريد افرح واهوس عرسية، اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد الشارع اليوم انا قطعه، اريد الشارع اليوم انا قطعه. بعرس ابني جبت حتى المغاوير، اريد افرح واهوس عرسية. اريد اليوم الم الناس كلها، ما يهمني الحكي خل تحكي خلها. اريد اليوم الم الناس كلها، ما يهمني الحكي خل تحكي خلها. ابن معرس وفرحانه كلها، ابن معرس وفرحانه كلها. روح من الفرح بس عاس تطير، اريد افرح واهوس، اريد افرح واهوس. تم التسجيل في استديوهات ومؤسسة جاسم الكعب الإسلامية. اريد الشارع اليوم انا قطعه، اريد الشارع اليوم انا قطعه. بعرس ابني جبت حتى المغاوير، اريد افرح واهوس عرسية. امك يا الولد بالزفه فرحانه، وعمامك واخوتك فرحانه ويانا. انا الوالده ومن حقي تعبانه، انا الوالده ومن حقي تعبانه. اذا يوم فرحت بالدنيا شي يصير، اريد افرح واهوس عرسية، اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد الشارع اليوم انا قطعه، اريد الشارع اليوم انا. النشر الشبكي علي الجبوري وكرار المصلوخي لمؤسسة فدك الإسلامية. خوالك ذولا ملتمين يمه، يتوى القلب عنا نزاحم. ابو هذا واخوته وهذا عمه، ابو هذا واخوته وهذا عمه. يهنونك اجوا يا وليدي على الخير، اريد افرح واهوس عرسية، اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد افرح واهوس عرسية، وخلي الناس كلها تكفية. اريد الشارع اليوم انا قطعه، اريد الشارع اليوم انا قطعه. بعرس ابني جبت حتى المغاوير، اريد افرح واهوس عرسية، وقت عرسية، وقت عرسية، وقت عرسية، وقت عرسية. الهندسة الصوتية والتوزيع جاسم الكعبي. كانت هذه الكلمات للشاعر المبدع عباس رماحي بصوت خادمكم محمد جاسم الكعبي. التصوير والمونتاج المبدع كرار جاسم الكعبي. المنتج المنفذ لهذا العمل سعد أبو نور الكعبي.